السلام عليكم. مين ما يحب الخبز؟ خصوصا لما يتاكل بأكثر من طريقة وطعمه حالي ومالح. يمشي مع الجبن، يمشي مع العسل، يمشي مع القشطة. وما شاء الله تبارك الله يكون الخبز مثل القطن. سويت لكم اليوم خبز بالزبدة فعلا مثل القطن، و 3 different flavors. طعم خليته بالزبدة فقط، وطعم حشيته بالأورنج مارماليد اللي هو الجام حق البرتقال. والنوع الثالث حطيت عليه التايم اللي هو نوع من أنواع الزعتر، مع العسل والزبدة. جدا روعة، جدا لذيذ. يقعد معاكم في الثلاجة مدة أسبوع هذا إن قعدت، وممكن تحطيه في الفريزر مدة شهر. مقاديره جدا بسيطة زي أي نوع خبز، لكن طريقته شوي مختلفة. أنا راح أبدأ أني أحط كاسة طحين مع الخميرة والسكر، وأخلطهم شوي، وبعدين أضيف السوائل اللي هي الحليب خلط مع البيضة عشان نتأكد أن البيضة تنخلط مع الطحين. وراح تتكون معاي في البداية عجينة سائلة، وهذا اللي أنا أبغاه. بعدها أبدأ أضيف الطحين تدريجيا. استخدمت العجان المرة هذه مع أني أحب أعجن بيدي، لأني أبغى أتحكم بكمية الطحين اللي قاعدة أزيدها، ما أبغى أزيد أكثر من المطلوب، لأنه من صفتها العجينة هذه أنها تكون جدا ملساء وطرية معي. وأنا قاعدة أزيد الزبدة في أثناء العجن اللي هي 3/4 الكوب. ما أستنى للنهاية وأحطها كلها مرة واحدة، لا، من وقت ما العجينة تكون شوي طرية ولزجة أقعد أضيف تدريجيا. بعد ما خلصت كمية الزبدة كلها والطحين، ما شاء الله لسه العجينة برضو لسه طرية، وقاعدين تشوفوا قطع الزبدة موجودة فيها. That's perfect. لأني راح أستخدم البنش سكريبر أو الدو سكريبر اللي في يدي هذه علشان أعجن العجينة. أنا ما أبغى أعجنها، أنا أبغى ألمها على بعض. حطيت رشة خفيفة من الطحين على سطح العمل علشان العجينة ما تلصق معاي من البداية. والسكريبر هذه راح تساعدني إني ما أضيف طحين أبدا على العجين أثناء اللم. أنا بس قاعدة ألمها على بعض. زي ما انتم شايفين لسه قاعدة تلصق من تحت. It's okay. لا تضيفي طحين. وهنا ما شاء الله صار شكلها تماما زي ما نبغاه، ملساء وناعمة. راح أغطيها، طبعا أدهن الوعاء بشوي زيت، وأغطيها وأحطها في مكان دافي مدة ساعة، ساعة ونص، إلين ما تخمر معاي ودبل إن سايز. وهنا أنا استخدمت تايم مع عسل وزبدة علشان أدهن في جزء من العجينة بعد ما تنخبز، علشان ناخذ أوراق التايم لأنها جدا ديليكيت وخفيفة ورقيقة. تسحبيها من فوق إلى تحت عكس اتجاه الأوراق، لكن اللي فوق ممكن تقطعيه زي ما هو، لأنه العود التايم نفسه جدا رقيق وناعم يتاكل، غير عن الأوريجانو والنباتات الأربز الثانية. بعد ما اختمرت العجينة، روعة، شكلها روعة، ملمسها جدا جدا طري زي القطن، ما تحتاج طحين أبدا. راح أرش الكيتشن كاونر ولا سطح العمل بشوي طحين علشان يساعدني أنا إني أتحكم بالعجينة بطريقة أحسن. وبرضو ما راح أرش طحين ولا راح أعجن العجينة، بس بحط شوي رشة من فوق علشان يسهل علي إني ألمها على بعض. وراح أقسمها إلى قسمين. هذه العجينة راح تسوي 24 فطاير بالزبدة أو خبز بالزبدة. ممكن تسويها بأي شكل أنت تحبيه، ممكن دوائر، ممكن زي البرجر بانز،
أو بان أو شوكولا اللي هو كرواسون ويكون داخله شوكولات. أنا اليوم راح أسويها على شكل كرواسون، وراح أحشي جزء منها بالأورنج مارماليد، وزي ما قلت الجزء الثاني راح أدهنه من فوق، والثالث راح بس أخليه بالزبدة. العجينة جدا سهلة وطرية وسهل التعامل معها، لكن نقطتين مهمتين. أول شيء لما تفرد العجينة لا تخاف إنك تفرديها جدا تكون رقيقة، لأنها راح تنفخ وقت الخبز. والشيء الثاني المهم، لما تفرديها زي ما أنا أسوي كل شوي ارفعيها ولفيها علشان تتأكد إنها ما تلصق بسطح العمل، وما تضطرين إنك تزيدي more flour طحين زيادة. and so أنا ألفها على درجة 45 degree angle، زاوية 45، وأسوي الحركة هذه كل شوي إلين ما خلاص تنفرد معاي كلها بسهولة. كل دائرة راح أقسمها إلى 12 قطعة، ومو لازم تخبزي القسمين في نفس الوقت، ممكن تخبزي قسم والعجينة القسم الثاني تحطيه بالفريزر يقعد مدة شهر. بس أهم حاجة إنك تغلفيه ببلاستيك راب مرة كويس عشان ما يدخل الهواء. أنا قاعدة أقص من أطراف العجينة بالشكل هذا علشان يتكون معاي الشكل حق الكواسون، لما ألفه يفرد معاي من الجوانب. وما أضغط عليه أثناء الفرد، بس كذا أمده بيدي بشكل بسيط. طبعا أول واحد ما حطيت فيه أي حشوة. النوع الثاني حشيته بالأورنج مارماليد تقريبا نص ملعقة صغيرة، ولما ألف الكواسون عليه أو العجينة أضغط من الأطراف علشان الحشوة ما تطلع من الأطراف. بعد ما نخلص من كل القطع نحطهم في الصينية ونغطيهم ببلاستيك راب، بس طبعا مش بشكل مش تايت، يعني لوس، ونحط فوقهم فوطة ونخليه يختمر another 30 minutes أو نص ساعة. وما شاء الله شكلهم بعد ما اختمروا رهيب. أدهنهم ببيضة مع شوي خل وشوي فانيلا، طبعا اختياري الفانيلا، وأخبزهم في فرن 350 من 15 إلى 20 دقيقة في الرف الوسط، طبعا مع المراقبة، لأنه ممكن بعض الأحيان يتحمر معاي من فوق قبل ما يخلص معاي ويستوي العجين. ما شاء الله شكلهم روعة. هذه الخطوات اللي أنا قاعدة أقولها جدا مهمة، يعني إحنا قاعدين نخلي العجين يختمر مرتين، وهذا السبب مهم جدا في نجاح أي عجينة أو أي فطاير بشكل عام. طعمه زي ما هو من غير أي إضافات ثانية روعة، مع كاسة شاي، للفطور، سناك، للعشاء. لكن أنا حبيت أني أضيف إضافات زيادة عشان أعطيكم خيارات أكثر. أول ما يطلع من الفرن يا أنك تغطيه بفوطة شوي مبلولة، أو أنك تسوي زي ما سويت وتدهنيه بزبدة سايحة. هذا النوع الثاني دهنته بتايم زي ما قلت مع ملعقتين عسل وزبدة. التايم يفرق عن الأوريجانو بشيء خفيف وبسيط، الأوريجانو شوي stronger لكن التايم أخف. شكله مو روعة؟ لا روعة روعة، أنا مذهولة. وطعمه جدا جدا لذيذ. أكيد إن شاء الله راح يعجبكم الفيديو حق هذا الأسبوع، وإذا عجبكم لا تنسوني طبعا بالسبسكرايب ولايك وشير، يعني تعليقاتكم جميلة وتسعدني وتخليني أشتغل وأسوي من قلبي أكثر وأكثر بعد. أشوفكم إن شاء الله على خير والأسبوع الجاي. استودعتكم الله.